कारी मुफ्ती ज़ियाउद्दीन साहब, उस्ताद जामिया शर्किया इस्लामिया लोनियाडी, मैं उनसे तशरीफ़ ले आएँ और तिलावत कुरान करीम से मजलिस का आगाज़ फरमाएँ। जिन हज़रात के पास स्टेज पास है उनसे मैं गुजारिश करूँगा कि वह हज़रात स्टेज पर तशरीफ़ ले आएँ। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا
ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم صدق الله العظيم. तिलावत कुरान करीम के बाद